الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان سبحان الله والسماء رفعناها ووضع الميزان سبحان الله سبحان الله ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان سبحان الله والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام سبحان الله سبحان الله أكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان الله سبحان الله خلق الإنسان من صلصال سبحان الله سبحان الله وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشركين ورب المغربين سبحان الله سبحان الله وبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان الله آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم ما شاء الله